يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الوراء أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب طويل الشوق يبقى في اغترابي ثقيل في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الوراء أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له